السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. نبداو على بركة الله باش نشوفو تعريف ديال لي روش métamorphiques. Définition: c'est une transformation des roches sédimentaires ou du roche magmatique. Alors هاد لي روش métamorphiques هو واحد التحول ديال لي روش sédimentaires ولا لي روش magmatique. هاد جوج انواع ديال لي روش شفناهم سابقا. Le métamorphisme, transformation minéralogique, recristallisation et structurale, déformation des roches préexistants à l'état solide dans un système fermé. تحول معدني قلنا une fois كنشوفوا تحول معدني يعني recristallisation des minéraux déjà كاينين تكريستالاو وغادي يعاودوا يتكريستالاو مره اخرى. et structurale, déformation des roches préexistants يعني سابقة الوجود اللي قلنا هما يا اما sédimentaires ولا magmatique à l'état solide dans un système fermé. دابا غادي ننتقلوا لي فاكتور دو ميتامورفيزم يعني العوامل اللي خلاونا باش يظهروا لنا هاد لي روش ميتامورفيك. Les roches se transforment sous l'effet conjugué des facteurs physiques, pression et température. يعني أن هاد les roches métamorphiques كيتحولوا تحت تأثير مشترك ديال واحد لي فاكتور فيزيك واحد العوامل فيزيائية اللي هما لا بريسيون et la température. نبداو بلا بريسيون هي الاولى. النوع ديال لا بريسيون الاولى ليتوسفيريك. Alors, lithosphérique, dû au poids des charges accumulées, permettent l'enfoncement des roches dans la croûte. يعني هاد la pression lithosphérique اللي هو النوع الأول ينتج أو بسبب الوزن ديال الشحنات المتراكمة. وهذا الشيء كيسمح يعني بلونفونسمون دي روش دون لا كروت يعني كيما نقولوا كيزيدوا يغرقوا ولا كيدخلوا دوك لي روش في القشره. ونفوتوا النوع ديال لا بريسيون الزوجه اللي هي لا بريسيون اورينتي كنرمزوا لها P0. c'est une pression de contrainte due au phénomène tectonique يعني واحد لا بريسيون كتجي عن طريق الظواهر التكتونيه. ندوزو لا بريسيون دو فلويد كنرمزوا لها PF. الوغ ضروري ما غادي تكون غراسا دي فلويد دو او فلويد CO2 et H2O. ونفوتوا الفاكتور الزوج اللي هي لا تمبيراتور. الوغ بالنسبه لا تمبيراتور اللي هو العامل الزوج augmente avec la profondeur, c'est le gradient géothermique moyen. alors يعني ان الحراره كتزيد مع العمق كتزيد تقريبا بواحد 30 دوغري سلسيوس باغ 1 كيلومتر يعني الا هودنا في العمق 1 كيلومتر الحراره كتزيد 30 دوغري سلسيوس. ونفوتوا لواحد العنوان قبل لي سيكونس دو ميتامورفيك لا ريبارتيسيون دي ايزوتيرم دو لا ليتوسفير يعني التوزيع ديال ليزوتيرم دو لا ليتوسفير. بالنسبه شنو هما ليزوتيرم سو سون دي سيرفاس ou la même température يعني عندهم نفس الحراره. au niveau de lithosphère il y a une variation de la température flux de chaleur يعني في هذاك ليتوسفير كاين واحد التغير ديال الحراره ما يؤدي الى تدفق حراري. alors داك التدفق الحراري ça vient de l'intérieur, ça va dans des zones stables ou des zones instables et des zones instables pardon. يعني داك التدفق الحراري اللي جاي من الداخل كيعطينا دي زون ستابل ودي زون انستابل. بالنسبه لهاد لي زون ستابل ولي زون انستابل يعني كفكره لي زون ستابل كيكون فيهم واحد ان ريجيم تيرميك ستاسيونير يعني واحد النظام حراري ثابت كتكون لا تمبيراتور ثابته. بالنسبه لي زون انستابل كتكون فيهم واحد لا بيس تمبيراتور وهذا الشيء كيبان لنا في دوك لي زون دو سبدكسيون يعني ديال الانديساس. اون فوا واحد الصفيحه كتندسنا تحت واحد الصفيحه اخرى يعني كيكون لا تمبيراتور كتهبط. تما هادوك هما دي زون اللي كيسميهم دي زون انستابل. ونفوتوا لي سيكونس ميتامورفيك. بالنسبه يعني سيكونس ميتامورفيك يعني سلسله او تسلسل ديال هادوك لي ميتامورفيك. كاين واحد الجدول كبير راه في لاباج 15 يعني ما لقيتش يعني فيه شي حاجه امبورطون باش نقلو كامل يعني نديو غير فكره على السلسله ديال هادوك لي ميتامورفيك. كاين 3 سيكونس. كاين لي سيكونس ماغماتيك راهم كاينين تما كيسميت زعما كيسميت لي روش ميتامورفيك اللي غادي يخرجوا على هذيك السلسله ديال ماغماتيك واللي مينيرال اللي غادي يكونوا فيهم وسمواتهم حتى هما. كاين سيكونس كربوناتي نفس الشيء. كاين سيكونس ديتريتيك. بالنسبه لي سيكونس ماغماتيك غادي نوليو نفس الشيء يعني قلنا انهم جايين من لي روش ماغماتيك. بالنسبه للكربوناتي وديتريتيك راهم جايين واحد لا روش سيديمونتير.
بالنسبه هنايا غادي نفوتوا يعني الحاجه المهمه يعني اللي هضرنا عليها في الاول قلنا لو ميتامورفيزم سي اون ترانسفورماسيون مينيرالوجيك ريكريستاليزاسيون اي ستركتورال ديفورماسيون. غادي نبداو بالحاله الاولى اللي هي ريكريستاليزاسيون. في هذا المثال غادي نفهموها اكثر واكثر. بالنسبه للحاله الاولى اللي هي هذه هنا كنلاحظوا بلي انه دي مينيرو ا اي بي سون فواحد لا مانيير ستابل. ها هو ا ها بي سو سون فواحد لا مانيير لي ستابل. في الحاله الزوجه هنايا غادي نديرو A plus B pour donner C. Alors les minéraux devient instable pour donner C. في الحالة الثالثة la disparition de B وغادي يبقى لنا rester seulement A et C. يعني هذه هي لا ريكريستاليزاسيون بواحد المفهوم يعني اللي بسيط. لا ريكريستاليزاسيون هو واحد دي مينيرو كانوا كيكونوا انستابل في واحد الحاله كيوليو انستابل بوي كيخرج لنا واحد لو مينيرو جديد يعني ريكريستاليزاسيون ا بارتير دو واحد دي مينيرو كانوا قبل يعني اللي هما ا و بي يعني من ا و بي خرج لنا سي. هذه هي لا ريكريستاليزاسيون بواحد المفهوم اللي بسيط. بالنسبه لهنا لواحد لا بيست رومارك كينديروا باش نخرجوا بواحد الاستنتاج بلي ان لا كريستاليزاسيون اي اون رياكسيون شيميك. تقدر يكون سؤال مثلا ديمونطري كو لا كريستاليزاسيون اي اون رياكسيون شيميك يعطونا مثلا بحال هكا ولا ما تقدروش تعرفوا. مهم chaque minéral est stable dans des conditions de température et de pression données. يعني كل مينيرال كيما شفنا هنا في لو ا و لو بي عنده واحد الشروط ديال الضغط والحراره ستابل ثابتين. Si la température ou et la pression varient, les minéraux se transforment en nouveaux minéraux stables dans les nouvelles conditions de la température et la pression. يعني إلا تغيرنا يا اما بجوج يا اما يعني لا طومبيراتور ولا بريسيون تغيرونا بزوج او لا وحده فيهم هادوك لي مينيرو غادي يتبدلوا غادي يعطونا دي مينيرو اخرين عاوتاني دوك لي مينيرو ستابل. يعني هذه لا ريكريستاليزاسيون ستابل فواحد عاوتاني فواحد الشروط ديال الحراره والضغط معينه. الوغ لا ريكريستاليزاسيون اي اون رياكسيون شيميك. ونشوفوا ثلاثه لا ترانسفورماسيون ستركتورال قلنا اللي هي لا ديفورماسيون. الوغ هذيك لا ديفورماسيون تعبر عنها بليجيستوزيتي. Ce sont des structures parallèles acquises par les roches métamorphiques. Alors هاد ليجيستوزيتي هي عباره عن كاسور بحال التهريسات شكل تهريسات. Ce sont des vis par trois types. يعني ثلاثه ديال الانواع. عندنا جيستوزيتي دو فراكتور جيستوزيتي دو فلو وجيستوزيتي دو كرونولاسيون. نبداو بالاولى. La roche se débite en plaquettes ou le nom de schistosité ardoisée. يعني هذيك لا روش كتولي على شكل دي بلاكيت ولا اردوازي. ديك شيستوزيتي اردوازي جايه من اردواز يعني لوحات كيما كتشوفوا راه نديرها في علامه في الرسم الاول. بالنسبه للزوجه لا شيستوزيتي دو فلو او كتسمى حتى فولياسيون. لي مينيرو اورينتي دون ان بلان بيان ديفيني. هنايا هاد الرسم الثاني كما كتشوفوا هنايا راهم بحال مفركتين. الوغ منين كيوليو اورينتي في واحد لو بلان بيان ديفيني كتسمى لا شيستوزيتي دو فلو ولا دو فولياسيون. صافي هنا غادي تبقى لنا غير لا شيستوزيتي دو كرونولاسيون. كرونولاسيون جايه من كرونولا يعني دي كرونولا سو سون دي بيتيت بلي طيات صغيره. هنايا ما لقيتش رسم معبر اللي يفهمكم اكثر ولكن غادي نحاول نوصل الفكره. بالنسبه هنايا مثلا عندنا واحد لو بلان اس 1 هكا. الوغ هنايا راه باغاليل يعني لا ديريكسيون راه باغاليل. اون فوا غادي تولي بحال دي كرونولا فيها شكل نوعا ما من لي كرونولا يعني طيات بحال هكا غتولي لا ديريكسيون عوجه. هنايا يعني كنخدم غير بلي توش ما غاديش تبان مزيان. يعني هنا مثلا ها هو ولا اس 2 هذا لو بلان الزوج يعني هنايا وقع شيء من الطيات يعني بحال تعوجت لا ديريكسيون. الوغ هنا كنكونوا نهضروا على لا شيستوزيتي دو كرونولاسيون. ونفوتوا لانتونسيتي دو ميتامورفيزم. الوغ لو ميتامورفيزم كينتقسم لنا ثلاثه ديال الانواع. عندنا ميتامورفيزم دو كونتاكت ايفوليوسيون دو لا température عفوا et la faible pression يعني لا température كتكون عاليه ولا pression كتكون هاوده. métamorphisme général ou régional l'augmentation de la température et la pression. يعني عندنا هنا جوج ديال التغيرات لا pression ولا température. بالنسبه للفوق كانت غير لا température اللي عاليه. بالنسبه للميتامورفيزم جينيرال و ريجيونال كتميز لي شين دو مونتان. الميتامورفيزم موين يعني موين température موين pression. ونفوتو الاخر حاجه اللي هي لي دو تكستور دي روش ميتامورفيك. عندنا زوج. عندنا تكستور نو اورينتي كيما راها باينه يعني ما مرتباش. تكستور اورينتي يعني مرتبه. بالنسبه لا تكستور نو اورينتي تميز لو ميتامورفيزم دو كونتاكت. بالنسبه لا تكستور
اورينتي كتميز ميتامورفيزم ريجيونال او جينيرال. الوغ هادي انا ما سمحوا لي ما بقاش البلاصه غادي غير نهضر، بالنسبه اللي كينوطي يقدر ينوطي يعني عنده في الدفتر. هادي تكستور اورينتي تميز الميتامورفيزم ريجيونال او جينيرال. هادي تكستور نو اورينتي تميز ميتامورفيزم دو كونتاكت. بالنسبه لي روج دو نيو فورماسيون اللي غادي يعني لي روج اللي غادي تظهر جديده دو ميتامورفيك اللي ناتجه على واحد لا تكستور نو اورينتي، يعني نو اورينتي ديال الميتامورفيزم دو كونتاكت، يعني واحد لي روش ناتجه عن ميتامورفيزم دو كونتاكت غادي تسمى دي روش دو كورنين. وهاد لي روش غادي تكون نو مونطري با دو شيستوزيتي، يعني اون فوا نسمعوا واحد لا تكستور نو اورينتي واحد لا ميتامورفيزم دو كونتاكت ما كاينش دي شيستوزيتي. والعكس صحيح، يعني هاد لا تكستور اورينتي غادي تعطينا واحد دي روش دي روش ناجين على الميتامورفيزم ريجيونال او جينيرال، وغادي تكون فيها مونطر دو شيستوزيتي. وهكا غادي نكونوا كملنا